اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم سورة التغابن مدنیہ بسم اللہ الرحمن الرحیم یسبح للہ ما فی السماوات وما فی الارض لہ الملک ولہ الحمد وهو على كل شيء قدير هو الذي خلقكم فمنكم كافر ومنكم مؤمن والله بما تعملون بصير خلق السماوات والأرض بالحق وصوركم فأحسن صوركم وإليه المصير يعلم ما في السماوات والأرض ويعلم ما تسرون ما تعلنون والله عليم بذات الصدور ألم يأتكم نبأ الذين كفروا من قبل فذاقوا وبال أمركم ولهم عذاب أليم ذلك بأنه الٹا پیش ہے اس لیے اور اس کے نون پہ غنہ کریں گے انہو کانت تأتیہم رسولہم بالبینات فقالوا أبشر يهدوننا فكفروا وتولوا واستغنى الله والله غني حميد زعم الذين كفروا أن لن يبعثوا قل بلى وربي لتبعثن ثم لتنبؤن بما علمتم وذلك على الله يسير فآمنوا بالله ورسوله والنور الذي أنزلنا والله بما تعملون خبير يوم يجمعكم ليوم الجمع ذلك يوم التغابن ومن يؤمن میم کو میم سے ملائیں گے نون سے ساکن ہو جائے گا یؤمن باللہ ویعمل صالحا یکفر عنہ سیئاتہ ويدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار خالدين فيها وبئس المصير ما أصاب من مصيبة إلا بإذن الله ومن يؤمن بالله يهد قلبه والله كل شيء عليم وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول اگر وقف آ جائے تو وہاں پہ پیش کو ختم کر دیں گے رسول پڑھیں گے اور اگر اس کو ہم پورا پڑھیں تو رسولہ بنے گا اور اس کو وقف کریں گے تو رسول فَإِن تَوَلَّيْتُمْ فَإِنَّمَا اور نون پہ غنہ لازمی کرنا ہے
إنما على رسولنا البلاغ المبين الله لا إله إلا هو وعلى الله فليتوكل المؤمنين يا أيها الذين آمنوا إن من أزواجكم وأولادكم عدوا لكم فاحذروهم وإن تعفوا وتصفحوا وتغفروا فإن الله غفور رحيم إنما أموالكم وأولادكم فتنة والله عنده أجر عظيم فاتقوا الله ما استطعتم واسمعوا وأطيعوا وأنفقوا خيرا لأنفسكم ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون